على الماتش، النرويج ربحات بثلاثة البيوت، السنغال ولفات يدخلوا على ثلاثة البيوت قالت. انا واحد الناس نيه، راه شفنا ملي ماركينا على البرازيل، بنادم دوز هاد الليلة بحال هكا، وهادي واحد ماركا البارح على ما عرف شنو هو، كينقز ويترطى ما عرف شنو هو. عمنا راه بدا تيخرج في البشري الخوت، ها هما سالي قال هالاند طويل، الله ما يشد لكم فيه السحور. دابا خصكم تعرفوا هو ان السنغال الا بقات خاسرة bye bye. ثالث. ايوا دابا حيدنا واحد الدرسه، مازلنا غير بلا ما حيدوا لكم فوقات، مشى داكشي. فين هي السنغال؟ عاشت النرويج، عاشت النرويج. Oh là là, oh là là, oh là là. هذا جري، خذ فوطتك من المطار، خليتها في مطار ورجع لبلادك. والله شكلها هي الجزائر، اليوم الطيارة طارت، النشامة ما راح يخلونكم. الجزائرية ضربتها النفس على ساليغان، قالت لك مازال الجزائر تاخذ لها حقها. طارت الطيارة، طارت، طارت الطيارة، طارت، طارت. تزقلتوا او وليتو تتخافوا من المغاربه؟ برافو الاردن، شوف عادي عادي، هادشي كيوقع، هذه كره القدم. ايوا زقلتو منا هاد المره، داك الضحك اللي ضحك عليكم المغرب دار قضى غرض. وراك شايف صاحبي، خاطينا بالو، خاطينا tactique، ما كان صاحبي، ما كانش، رانا غير. على الماتش، النرويج ربحات بثلاثة البيوت، السنغال ولفات يدخلوا على ثلاثة البيوت، قالت حتى هذا الماتش هذا غيدخلوا على ثلاثة البيوت. عودوا الى السنغال لا نريد شيئا، عودوا الى السنغال لا نريد شيئا. السلام عليكم. وضحت الامور وبانت بزاف ديال الحوايج. للاسف حنا واحد الناس نيه، ونيتنا راه كتربح، ولكن خصنا ما نبقاوش ديما، خصنا حتى حنايا على الاقل الفرحة ديالنا نفرحوها كما بغينا. ولينا كنطيحوا في الفخ ديال انه حتى الفرحة ما كنفرحوهاش. بنادم معادل مع البرازيل ومحرين هفك ولاد الحرام، وسمحوا لي على هذا المصطلح. راه شفنا ملي ماركينا على البرازيل، بنادم دوز هاد الليلة بحال هكا، وهادي واحد ماركا البارح على ما عرف شنو هو، كينقز ويترطى ما عرف شنو هو، وحنا الواعرين، وحنا نتوما شكون، وحنا شكون، وحنا ما عرف شنو. يلا وجاوبهم دابا، راه كان مسكتهم غير الفشل، غير ما عنده ما يقول لك، وكان كيضربك من التحت كما ديك القضية ديال ضربه الحظ في المونديال، جاهم الزهر. كما دابا كيقول لك لا راه ماشي مغاربة، الا هذوك ماشي مغاربة او ماشي ما عايشينش في المغرب، الجالية ديالكم اللي عايشه غير في الخليج اكثر من عدد سكان قطر والبحرين والكويت، واكثر من عدد السكان ديال السويد، ما شفنا منهم حتى واحد. الجالية ديالكم في اوروبا ثاني ما شفنا منهم حتى واحد، في امريكا وكندا ما شفنا منهم حتى واحد. علاش كتشوف ديال المغرب؟ حيت حنا المغاربة الامهات الحرات المغربيات والاباء الحرين المغاربة كيربيو ولادهم على حب الوطن، ماشي على اكل العيش، يعني يسد الرمق ديالو وصافي وبارك عليه، لا. وكنشجعوا وليداتنا باش يحققوا داكشي اللي كيبغيو، وراه ما عندناش غير كره، راه غير اليزامي اللي بالفضل ديالو عندك هاد البطارية باش انت مشغل الهاتف ديالك راه مغربي، ولكن جا المغرب ما سماش راسو قرقس ولا شي لعيبة وعاش في شي بلاصة وتنكر بلادو. المجالات شتى ما غيكفيناش الوقت. الى هادو كتقول هذا هو السبب، راه هما مغاربة وعندهم بلادين المغربية، واش دينا حنا ما عمرنا ما توريزيناش. شوفوا نتوما بعض البلدان اللي كيجيبوا واحد من البرازيل وكيدير ليه الجنسية، اولا خداو نيت من المغرب وربحوا بهم اول ميدالية ذهبية في تاريخ الاولمبيات عندهم. مغربي اللي دا لكم الميداليه الذهبية ديال 1500 متر، كتنساو هادي يا قناة الجزيرة اللي وليتي كتلحسي الشتاء وكتصوري حتى التاريخ، كتزوري التاريخ. لاحظوا قناة الجزيرة وثائقية تزوير التاريخ، قال لك المسجد ديال باريس ديالهم هما وحنا ما بنينا والو. الموضوع راه كثير، مازال غنجيكم من نقاط اخرين. اهم حاجة ديالنا عافاكم ما تحرروش الفرحة في الشعب المغربي بهذاك التصريحات ديالكم والنقد الخاوي ديالكم. اللي عنده شي حاجة يخرج ال terrain ولا يدير شي انجاز، اما البلابلا راه ساهله، فريقنا كبير وحنا عندنا احسن فريق في العالم. قولوها ولا سكتوا، كونوا وطنيين. سيروا شوفوا الاخرين داروا قد هكايا واش دايرين. بحال شي واحد عنده 93 عام تاجا عنده جارو شاب زاد عنده وليد، قال لهم انا باقي شاب، انا باقي بصحتي، راه هو زاد عنده وليد. بحال ما هكاك، اللي فهم يفهم. من يذكر الامطار اللي صارت في كاس افريقيا؟ امطار ممكن 90% من مباريات كاس افريقيا اللي صارت في المغرب امطار 24 ساعة، ولا مباراة وقفت، ولا مباراة تأجلت، ولا دقيقة ولا ثانية، خصوص المباراة النهائية اللي صارت بين السنغال وبين المغرب. والله انا كنت حاضر، والله ان غرقنا، المباراة ما وقفت، والصرف الصحي ما شاء الله تبارك الرحمن اللي موجود في الملعب شيء من وحي الخيال. الحين امريكا مباراة العراق ومباراة طال عمرك فرنسا، مباراة وقفت ممكن يأجلونها. امريكا وينكم حق الذكاء الاصطناعي اللي كنتوا تتكلمون على المغرب ان المغرب مو جاهز والملاعب مو جاهزة؟ يلا تكلموا على امريكا ولا يقصون لسانكم، ولا عشان دولة عربية ومن عندنا وفينا؟ لا، احرقوهم ولكم الجنة، او قاطعوهم ولكم الجنة. حيلنا على بعضنا، نكره بعضنا. امنا راه بدا تيخرج في البشري الخوت. ها هما ساليكان هالاند طويل، الله ما يشد لكم فيه السحور. بنادم تيقول لك الصهير مضر للصحة، ما تفرجتيش دابا في السينيغال اخو. الله كون تفرجتي شوف تقول هاد الجملة كاع نهائيا. شوف الصحة اللي غادي واحد النشاط واحد الحيوية. ميريكان ناضين والله، حبسوا السحور في المطار او بطلقوهم من راسهم، يلا قول لهم يديروا شي حاجة. هو الجول ديالهم ما انسحب، فهمتي؟ ما باش ترامب يعيق به، ضربوا عليه الثالث وهو يدير ديك الخريجه هذا، mais حنا عايقين به. قاعدة الانسحاب باقا لاصقه في بنادم. وعلى ماتش الاخوان عاد ماركاو دابا النرويج. شوفوا كنقسم لكم بالله واحد الماتش ما يمكنش النرويجيين ثبات المشاعر ديالهم كيفاش ثابتة، اش بقوة البروديه اللي عندهم في ديك البلاد والبرد، اش المشاعر ديالهم ثابتة، كيكونوا حدا الجول وكيلعبوها ارضيه، ما كيبانيكيو ما والو. حتى السنغال كيلعبوا، باش تكونوا عارفين، حتى السنغال كيلعبوا ماتش واعر. عاد ماركاو دابا النرويج في الدقيقة 43. وعلى بيت وعلى ماتش وعلى شكون كيتفرج؟ لا هالاند شنو دار؟ خداها الجول وتيراه وضرب ال poteau. وعلى ماتش وينيري. دابا خصكم تعرفوا هو ان السنغال الا بقات خاسرة bye bye، حيت خسرت الماتش الاول وخسرت الماتش الثاني. لا تقدر تلعب مع العراق على احسن ثالث، تقدر تدوز. خاص تدير العراق وتفرقع عاوتاني. ودابا نتكونسونطراو على هادي، خليها نشوفوا واش يديروا دابا. يا ربي يزيدوهم واحد ثلاثة. بعدا العراق خاسرة بثلاثة مع فرنسا، 3-0، بحال كاع خوتها زعما. يا ربي حتى الاخوان باش نبقى فايق نبقى ناكل. عيقت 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 بالماكل. دابا غندير عاوتاني طون في خبيزه. دابا المشكل هاد راه ما بقى والو يسالي، بقات 45 دقيقة. دابا انا كنفكر في الماتش الاخر اللي جاي مع الربعه، تا هو راه مهم، راك عارفين. واش كندير réveil باش نفيق؟ تشوفوا عيني والله تتفوقت ولا نبقى فايقه وغدا غندوز نهار كحل. اش غديروا نتوما؟ دابا النرويجيين خصهم يردوا البال معاهم حتى يقدروا يخرجوا من ال terrain. حتى السنغاليين فيهم هاد الفعل راكم عارفين ديما كيديروها. دابا راه انا خفت غير المدرب يدير لهم بحال هكا، المدرب ديال السنغال يدير لهم بحال هكا، وهما ماشي غير كيشوفوا المدرب كيدير بحال هكا كيتبعوه غاديين. خاص النرويج ترد البال. واحد المعلومة واحدة اخرى، الا خسروا السنغال هذا الماتش مشاو، ما كاينش احسن ثالث. المعلومة تاكدت منها، ما كاينش احسن ثالث. سولت ChatGPT، حيتاش ماشي كلشي غياخذوا منه احسن ثالث. الا كنتي داير شي حاجة زوينة، درتي شي تعادل، درتي ماركيتي شي بيتو، هذا انت والو، zéro zéro مع فرنسا، zéro مع النرويج، zéro مع او لا كاس افريقيا لا كاس العالم. السنغال طاروا، الا كملوا بحال هكا طاروا. السنغال ماركاو، ولكن راه تونس ماركات واحد وجات 5. عنزي عنزي الثالث. واه كنسمع الغوات ديال السنغال من هنايا، ماشي سمعتهم كيغوتو. صعيبة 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 صعيبه، 3-1 صعيبة. دابا اللي مازال ما فهموش السنغال، مازال باغي يضربوكم 5-1، مازال ما شفتوا والو. انا مش شمتان، لكن من حقي اكون فرحان وشمتان. الجول ديال السنغال دار فاتح طب خرج باش ما يتحسبوش عليه البيوت. راه عقنا بك اخويا، راه شفناك بان انت اللي يدخلوا عليك ثلاثة البيوت. انت تعطبتي الله يشافيك، قلت زعما ندخل واحد اخر باش ما ياخذش سته. غتاخذوا من الفرقة كلها غتاخذها، كونوا مرتاحين، طيروا تنزلوا. انتم عقلوا اللي هضرتي. ها هي الخطة ديال السنغال، هي هذه. ما عندهم، ما كاينش 3 4 4 4 4 رجع، ما كاينش، ما عندهم الخطة ديالهم. دابا شوية غادي ينسحبوا. تفرجوا تفرجوا. ايوا دابا حيدنا واحد الضرسه، مازلنا غير قبل ما نقول الهيدوك. المهم بلا ما نحتاجو نهضرو بزاف، السنغال n'a pas gagné، ça y est، السنغال ما كاينش في la coupe du monde. يلا ramassez vos affaires، يلا la maison، يلا dépêche-toi، يلا vas-y vas-y Sénégal، يلا ramassez vos affaires. اي اي سبحان الله كتخلصوا. المهم انا اليوم عساسه معاكم، تنقوس عليكم حتى نتوما الجزائريين. سلامه، bye bye. حيدوا لكم فوطات، مشى داك الشيء. فين هي السنغال؟ الاسود خسرتو، ماشي مشكل، العدالة الالهيه. مشى هذا ارى الاخر. عاشت النرويج، عاشت النرويج، عاشت النرويج، عاشت النرويج، ولا عاش من غير النرويج في هذه اللحظات. أخوتي، النرويج تنتقم إلى المغاربة، النرويج تضرب ولا تبالي، النرويج تقصف. السنغال تعاني الأمرين، هزيمة شنعاء، إقصاء من دور المجموعة، إقصاء مبهدل. عاشت النرويج ولا عاش من غيرها. استمروا، احنا معاكم حتى تسلخمهم. Oh là là, oh là là, oh là là. بقى لي حاجة وحده وغادي نعس مرتاح. عرفت شكون غادي يعرفها ولا لا؟ حاجة وحده غادي نبقى سهران، ماشي مشكل، والله تنسهر. سي والله لا طريقنا ما كتخرجش، حنا المغاربة طريقنا ما كتخرجش والله، وحكيناها فيك، soit نديرو soit دارك. هذا جري، خذ فوطتك من المطار، خليتها في مطار، ورجع لبلادك. يلا حيدنا من هنايا. حيدوا لكم الحجابات في المطار، ما ربحتو حتى ماتش. والله شكلها يا الجزائر اليوم الطيارة طارت، النشامة ما راح يخلونكم. شكلها اليوم الطيارة طارت، الطيارة طارت، اي نعم شكلها اليوم الطيارة. فكرون اني نايم؟ لا يا حبيبي ماني نايم، قاعد قاعد وناطركم. صباح الخير، صباحكم وجه صج الطيب. الجزائرية ضربتها النفس على ساليغان، قالت لك مازال الجزائر تاخذ لها حقها. خذوا حقكم عدتم بعدا من ميسي اللي ضربكم ب 1 2 3. خذوا حقكم بعدا من ميسي، ها نسيتوه؟ باغي تاخذوا حق ساليغان، ضربتكم النفس على ساليغان، ها خذوا حقكم بعدا نتوما هما الاولى. فيكم على الفم، حلال الفم وتشرق الفم. ميسي ضربكم بثلاثة، النرويج ضربت ساليغان بثلاثة. ايوا ولا جاتكم النفس على ساليغان، ها عرفوا القضية باللي راه صافي حامضه، ها تبعوهم تا نتوما غتبعوهم. ضربتكم النفس عليهم، تا نتوما غتبعوهم، ها تبعوهم. الطيارة اللي غيمشيو فيها تا نتوما غتمشيو فيها. لا لا باينة باينة باينة. طارت الطيارة، طارت طارت الطيارة، طارت طارت الطيارة، طارت طارت، متع عينك طارت يا أحلى صباح، طارت الطيارة. عودوا لا نريد شيء، عودوا لا نريد شيء، عودوا لا نريد شيء، طارت الطيارة، متع عينك متع عينك. تو طيارة وصلني شعار يقولون ان. الطقس والاحوال الجوية. على سلامه لاعبين المنتخب الجزائري، تكنسلت الطيارة. الظاهر ان الطيارة ما راح تطير. الله ياخذكم، طيروا عودوا. تزقلتوا او وليتو تتخافوا من المغاربه؟ عرفتوا المغاربة ولاو تيتفرجوا فيكم، وليتو تتخافوا. bravo bravo. اول 3 نقاط في كاس العالم. تنتفرجوا في هذا الماتش امجنا ماتش في كاس العالم وتتحس به لاعبين في كاس العرب، ولكن من خفتوا المغاربة يضحكوا عليكم ربحتوا. ماشي شي رباح وماشي شي فرقه نيت، غير الاردن غا دولة عربية بحالكم بحالها. صراحة حنا كنا تنساينوا الجزائر القوة الضاربة شي 5-0 ولا 4-0 كما كنتو تقولوا، كاين 2-1. كنا انا عارفكم واخا هذا الرباح صغير وهداك الشيء، عارفكم باغيين تخرجوا تحتفلوا. خرجوا احتفلوا، ديروا حتى نتوما بحال المصريين شي هبلة هبلوا عليهم، خرجوا هذاك الشيء اللي عندكم. لا ما نضحكوش عليكم، اخرجوا احتفلوا احتفلوا بصحتكم. رابحين رابحين، تفرجنا فيكم، ربحتوا ولا خسرتوا، المهم صلينا الفجر فوقتو ودينا معاكم الحسنات. برافو الاردن. شوف عادي عادي، هادشي كيوقع، هذه كره القدم. بصحة الجزائر، الجزائر بصحة بصحة، باقا ما تاهلتوش، صبر عندكم النمسا، حنا جايين، صبروا علينا شوية. المهم الصحة والراحة. المهم الخريط في الضوء الدراري، تهلاو في راسكم، خبر في راسكم. ايوا زقلتو منا هاد المرة. داك الضحك اللي ضحك عليكم المغرب دار قضى غرض مزيان، داكشي اللي بغينا اصلا. خاصكم يعجبكم الحال نبقاو نضحكوا عليكم مرة مرة باش ديروا النفس بحال هكا. زيدوكم تنتوما على مصر، ديتو كاس العالم تنتوما وما يخرجوا احتفلوا، ما غنلوموكمش. راه ماشي شي، المهم راه تفرجنا في الماتش، لا اداء لا نتيجة. المهم اخرجوا احتفلوا والله. وكراك شايف صاحبي، خاطينا بالو خاطينا tactique، ما كان صاحبي ما كانش، رانا غير بلا بلا، رانا درنا ما درنا والو، شا درنا ما درنا والو صاحبي. هيا زيروا روحكم، قادروا رواحكم، بصح خليتوا العباد كاع يستشفاو فينا، رانا دوكا 1-0. هيا deuxième mi-temps زيروا رواحكم صاحبي، شا ولا رانا نخسروا كاع. هذا غير تفلسيف بالدراع، جيبوا لنا غير جمال بالماضي، عشنا معاه في الماضي وصاي. من هادشي كامل اكثر وحدين بقاو فيا هما هاد الدراري. بس شايف هيدقني؟ انا بكره حالقه اذا انت بتفوز، بكره حالقه ولحيتي محلوقه انه راح نفوز ومستحيل. اش غديروا دابا؟ خاصك تشوفوا وحدين قال لهم غنقرع، ناري وخاصكم توفيو بالوعد، بغينا نشوفوكم مقرعين كاملين. hard luck المنتخب الاردني من بعد الاقصاء من كاس العالم. برافو عليكم، كنتو رجال، لعبتوا كره زوينة، تقاتلتوا، لعبتوا بالامكانيات ديالكم، ولكن في الاخر الكره هي هذه، فيها الرابح وفيها الخاسر. وبرافو و hard luck المدرب المغربي جمال السلامي.